मोहतरम व मुकर्रम उलमाए किराम, कुर्राए इज़ाम, मेहमानान रसूल, आज के इस अज़ीमुश्शान मुसाबक़े में हम अराकीन लजनतुल क़ुर्रा आप तमाम का तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपनी किताब क़ुरआन करीम से निस्बत का शर्फ़ अता फ़रमाया और जामिया खैरुल उलूम असदाबाद उदगांव के अज़ीमुश्शान अंजुमन लजनतुल क़ुर्रा के 11वें सालाना मुसाबक़े के इनेकाद की और उसमें शिरकत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस मुसाबक़े को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूल अता फ़रमाए। इसके बाद मैं दावत देता हूँ फ़रेसानी के मुसाहिम नंबर 10 अबू हुरैरा महालिंगपुर मुतालिम दर्जे उर्दू दीनियात को मौसूफ़ आएँ और बिरिवायत हफ्स अनिल इमाम आसिम अल कूफ़ी मिन किताब शातिबिया तीनों कैफियत में तिलावत पेश करें। أنا أقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عباد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. ما شاء الله. تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة. ما شاء الله. عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. تسقى من عين آنية
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية. ما شاء الله. في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة. ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت ما شاء الله. وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت ما شاء الله. أحسنت. وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب
إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفزي وقرأ بها على ابن غلام الفرس وقرأ بها على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ بها على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ بها على أبي الحسن علي الهاشمي وقرأ بها على أبي العباس أحمد الأشناني وقرأ بها على أبي محمد عباد بن الصباح وقرأ على حفص وقرأ بها على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى.